يعطيك الصحة يا سي كريم، سلكت لي بنتي. بصح بابا النوري اللي سلكني. بنتك عندها الحق، اللي لازم تقول يعطيك الصحة هو السي النوري. بارك الله فيك يا سي النوري، سلكت لي مو العين. واش تقول لو كانت تتفضل عندنا للدار وتتعشى معنا؟ هذه بلا ما تقولها، شكون دار العشاء؟ سبحان الله، poupée كيما هذه يخطفوها، حنا عندنا يخطبوها. ما شت والو يا سيد نوري، في وقتنا هذا راهم يخطفوا الدراري الكبار الصغار. واش نقول لك؟ واش نزيد لك؟ نزيد لك؟ واش تزيديني الله يستر؟ راك الحريره، زيديني زيديني. ما يكون غير خاطرك سيدي. سيدي؟ قولي سي نوري، وين تسكن؟ انا سكن في مملكة مولاي عاشور العشر، كنت نسير بالله تاع المولاي حتى جبرت روحي هنا بيناتكم. مانيش عارف لا راك فاهمني، انا بروحي مانيش فاهم كاع، واقيلا راني النوم. لا مانيش النوم.